غيحرق هذا. هذا زوين، عندنا واحد اخر. غيحرق، غيمشي للمغرب. نديرو في الماكينه. شوفوا، اليوم راه جبت لماما الورد ملي مشيت تقديت، جبت لها الورد، ولكن قالت لي ما سطي حاجه. قلت لها امي جبت لك الورد، قالت لي ما سطي حاجه، ما سطي حاجة دهيك. تيتفاهموا بالاشارات. الزنازه. ايوا تشري. انا ندخل لك البرا، انا ندخل لك عبد القادر. خذي غادي باي كيلو. وراء الكواليس. ها وري لينا، قالت واحد المراة كلشي علامه. صافي، بلا ما تكمليها، بلا ما تكملي المثال. الله يرحم، كلشي علامه. قالت واحد المراة الله يرحمها يا ربي في هاد النهار، تتقول لك كلشي علامه. صافي. حتى الاخرى من غادي. قلنا لك. فاطمة. ها. غادي. الله يرحمها.